سورة الناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. برب الناس. برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. إله الناس. إله الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. पढ़ें। قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. ज़ेरों को और बारीक करें। قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك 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 الناس. ملك الناس. إله الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. ज़बानी। قل أعوذ برب الناس. फिर से। قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. ज़बानी। قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر من شر الوسواس وسواس من شر الوسواس الخناس. من
الوسواس الخناس من شر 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 الوسواس الخناس लाम साकिन पर झटका नहीं दें. फिर से من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس वसवासिल वसवासिल सिल सिल नहीं करना. फिर से मिन من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس ज़बानी من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس शुरू से قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس ज़बानी قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس सिर्फ साद को मोटा करेंगे, दाल को नहीं. सुदू الذي يوسوس في صدور الناس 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 पढ़ें. الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس ज़बानी الذي يوسوس في صدور
शुरू से। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس शुरू से। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة من الجنة والناس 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 ज़ेर को और बारीक करें। من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس ज़बानी من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس शुरू से। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس फिर से। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ज़बानी पढ़ें। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس फी सुदू सुदू दाल को मोटा नहीं करना, इसको मार्क कर लें। सुदू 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 सुदू। अभी भी दाल में जिसे कहते हैं वो बारीकी नहीं है। सुदू सुदू दू। जी फिर से पढ़े एक मरतबा इस आयत को। अल्लज़ी يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.